السلام عليكم الشباب. كما العادة نكملوا كور جديد ديال لي زابليكاسيون كونسيرنون لي سيستيم اسيرفي. دونك بالنسبه لابليكاسيون نيميرو 5 غادي نشوفوا شنو اللي مطلوب منا. calculer la fonction de transfert de ce système. Donc voilà un système asservi. غادي نمشيو نكالكوليو la fonction de transfert ديال هذا السيستيم. نشوفوا شنو اللي عندي un signal d'entrée E de P S de P في la sortie. علاش استعملت بي هنايا؟ يعني بحال كنهضر في الكوتي ديال لا ترانسفورمي د لا بلاص بيان في لو دومين كومبلكس ياك، باش غير تعرفوا ان حتى هي راه كنغوبريزونطيو بحال هذا الشكل في لي شيما بلوك. دونك عندي واحد لا بوكل كي فيرمي هنايا وواحد لا بوكل في الفوق. غادي نشوف جو مانتيريس لهاد لا بوكل كي في الانتيريور ديال هنا. علاش؟ حيت الكالكول ديالها غادي يجي هنا واحد الكالكول كي سي سامبل. لاحظوا معايا مزيان، هنا داخله او دو بي، هنا شنو اللي خارج واحد لو سينيال عاد غيدخل للسوماتور وغيتزاد على هذا لو سينيال اللي غيجي هنا باش يعطيونا اس دو بي. دونك بور كالكولي لا فونكسيون دو ترانسفير دو سو سيستيم خاصنا نخرجوا لا سورتي ديالنا اس دو بي على لو او دو بي. مزيان. دونك جو مانتيريس برومييرمون لهاد لا بوكل، ماشي لهاد لا بوكل هادي. علاش بالضبط غنتيريس لهاد لا بوكل؟ باش نسيبريميها نعوضها بواحد لو موديول ايكيفالونس فورم كانونيك، عاد غادي نحسب لو سيستيم ديالي. سي تري سامبل. دونك فو فويي بيان هنا كو سي ان بوكل كي فيرمي. هنا عندي لونطري في او دو بي وهنا عندي فيه اوميغا دو بي. دونك بور كالكولي لا فونكسيون دو ترانسفير دو سو سيستيم il faut calculer اوميغا en fonction de p على او en fonction de p. مزيان. دونك كنعرفوا ان سو لا فورمول دو بلاك اللي ديجا شفناها بور كالكولي لا فونكسيون دو ترانسفير ديال بوكل فيرمي كتساوي توجور لا ترانسميتونس دو لا شين كي ديريكت مقسوم على واحد بليس لا ترانسميتونس دو لا بوكل اوفيرت. شنو هي لا ترانسميتونس دو لا شين ديريكت هنايا؟ هي هذه ديريكتومون هذه، يعني من ابري لو كومباراتور حتى لهنايا، هذه هي اللي كتسمى لا ترانسميتونس دو لا شين ديريكت. شحال كتساوي اش دو بي مضروبه في اف دو بي. بالنسبه لا ترانسميتونس دو لا بوكل اوفيرت هي شنو؟ هي اش دو بي فوا اف دو بي فوا جي دو بي. شنو هي بوكل اوفيرت؟ يعني هاد لو سينيال ما وصلش الكومباراتور، يعني هنا مقطوع، يعني او دو بي كيساوي ايبسيلون دو بي اللي خارج من الكومباراتور ديالنا. صافي. وشنو غادي نلقاو؟ غنلقاو ان لا فونكسيون ترانسفير ديالي غتولي بحال هاد الشكل، يعني لا شين ديريكت اش دو بي فوا اف دو بي مقسومه على واحد بلس اش دو بي فوا اف دو بي فوا جي دو بي. مزيان. وغناخدو دابا هاد لو تيرم كانونيك غنعوضو بها هاد لا بوكل كامله. صافي. علاش غنحصلوا على شيما بحال هاد الشكل. دونك علاش كنقلب لا فونكسيون ترانسفير اس دو بي en fonction de e de p ولا لو رابور اس دو بي على e de p. دونك غتلاحظوا هنا ان عندي ان سوماتور، تيلكو عندي ان سوماتور سا فو دير كوا؟ سا فو دير كو اس دو بي يتيغال لو سينيال ديال هنا زائد لو سينيال ديال هنا. شنو هو هاد لو سينيال؟ هو هاد لا فونكسيون مضروبه في هاد لو سينيال اونطرون. هاد لو سينيال اونطرون او دو بي. علاش؟ حيت هنا عندي ان بوين دو ديريفاسيون ماشي بوين دو بريليفمون بحال هنا. دونك ديريفاسيون يعني هنا غتمشي او دو بي وهنا غتمشي او دو بي. صافي. دونك هنا غيكون عندي او دو بي مضروب في هاد لو تيرم، وفي الفوق هنا غيكون عندي y دو بي مضروب في او دو بي. دونك اس دو بي شنو هي اش دو بي فوا اف دو بي على واحد بليس اش دو بي فوا اف دو بي فوا جي دو بي مضروبه في او دو بي زائد y دو بي مضروبه في او دو بي. دونك الا عملنا ب او دو بي غيعطيني عامل هاد لو تيرم زائد y دو بي. دونك شنو هي هادي؟ هذه هي لا فورم كانونيك ديال هذا لو سيستيم كامل. دونك غنحصلوا على اس دو بي على او دو بي، يعني هاد لا فونكسيون هي لا فونكسيون دو ترانسفير اس دو بي على او دو بي. صافي. جيسبر تكونوا فهمتوا، راه سي تري سامبل. دونك بالنسبه لواحد الحاجه تعرفوها عندنا في لي شيما بلوك، سوا غادي نخدم بميثود اللي هي الجبريك بحال هذا الشكل ونبقى نجاوب، سوا غنخدم بميثود اللي هي اسي سامبل اللي هي شيماتيك، يعني كل كومبوزون كنعوضو كل بلوك تنعوضها بواحد الحاجه وعلى سي دو سويت. هي خاصكم تردوا البال. ما نمشيش نحسب هاد لابوكل الفوقانيه، غادي نحسب هذه النوسيفور. علاش؟ حيت هاد لو سينيال اللي كاين في الفوق راه مازال غيديفيزا هنا في التحت، يعني مازال عندي هنا، ما يمكنش انا نعوضو بواحد الحاجه ويخصني هنا. صافي. دونك خاصكم تكونوا تردوا البال وتكونوا تري انتيليجون. يلا الله